قال: ابذل لصديقك دمك ومالك. هذا الصديق. ابن الجوزي، شوف كم له ابن الجوزي، يقول: وأما الصداقة فشيء منسوخ عزيز، شيء يسولفون به. يقول وإما فأكثر الناس معارف. قال عاودتي فينا هي الصداقة اخويا، لقينا نتصوروا معاه. فينا هو هذا الصديق اللي حن فيا؟ فينا هو هذا الصديق اللي جلس معايا ويسول فيا وما بغى مني والو؟ فينا هو هذا الصديق اللي شاطر معاك الايام وشاطر معاك الدقائق والثواني ويعيش معاك ويبقى تيسول فيك؟ كاع الاصدقاء اللي قراو معايا ما بقى حتى شي واحد تيهز حتى التليفون تيسول فيا. قسما بالله تشهيت شي واحد نجلس انا وياه من ايامات الابتدائي ولا الثانوي ويعاود ليا: عقلتي الصابري فاش انت تطلع فوق الطاوله؟ ونعاودو دوك اللقطات الطريفه، عقلتي فاش لقاوك تتنقل؟ عقلتي فاش الاستاذة صرفقاتك وضحكوا عليك؟ عقلتي فاش جيو؟ فينا هما الاصدقاء؟ لقيناهم. وين الاصدقاء؟ تلقاهم في الانترنت وتيصدقوا على الاصدقاء ديال الواقع. فينا هما الاصدقاء؟ تتجي فينا هما ايام تخرج للدرب تتلقى الاصدقاء. فينا هما؟ ايه المعلم الاصدقاء.